المتتبعين ديال ديليس زنوبيا. اليوم حلقه جديده غادي تكون تحضيرات ديال لانيفرسير ديال من ديال بابا. غنديروا واحد العشاء اللي غنوريكم كيفاش تحضروه، اللي هو الغاكليت. انا دابا لقيتوني يلاه تخديت وراجعه للدار، انا دابا في سيدي رحال. صراحه الكاطو كنت ناويه نصاوبو، ولكن ما كفانيش الوقت. شريت غير واحد الكاطو عادي وكتبت فيه واحد التيمو باش يعطي واحد لوسونس. انا دابا في الطريق، انتظروا المفاجاه، غادي نوصل دابا وغادي نبداو التحضيرات. اذا كيف ما قلت لكم، صراحه القناه انا بعدت عليها الظروف ديال العمل، وكنت كونجي وهادشي، بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال العوامل. انا رجعت لكم ان شاء الله، غادي نرجع بقوه، ولكن بالتشجيعات ديالكم، ديال المشجعين ديال قناه ديليس زنوبيا. صراحه الجو اليوم زوين في الليل هنا في سيدي رحال. غادي نحتفلوا كاملين ان شاء الله جميع، وغادي نوريكم كيفاش بحاجه بسيطه انكم تصاوبوا عشاء ديال انيفرسير ديال واحد اللي قريب لكم، وكتعطيوه واحد بحال لي بارون ديالنا. صراحه من حاجه بسيطه كنوجدوا عشاء زوين. وندمت انني ما صاوبتش واحد لو غاتو، ولكن مره اخرى ان شاء الله. المهم هو العشاء اللي غادي نعطيكم كيفاش توجدوا عشاء ان بتي بو رومانتيك و ان بتي بو ديفيرون، هو الغاكليت سويس. يلاه وصلت للدار. بديت بهذا الشيء هو الاول اللي مهم كيف كتشوفوا. بعد غادي نوريكم سيربريز، غادي نقول لكم كيفاش بريزونطيت هادشي كامل هنا في لاكور، وشنو درت باش غادي نوجد هذا الانيفرسير. متتبعي قناه ديليس زنوبيا، عندكم عوده جديده مع لاشين ديالي اللي رجعت ليها بقوه، وكنتسنى دائما تشجيعات ديالكم باش نجي لكم بوصفات سهله وكتكون كتحمر الوجه. هذا هو الهدف من القناه ديالنا. بالنسبه للحلقه ديال اليوم، هي عباره عن اكله هي سويسريه اللي هي الغاكليت. بالنسبه للناس اللي يقولوا لي ما عندهمش هاد لا ماشين، غادي يقدروا يستغناو عليها، لان الهدف هو اي حاجه نحطوها في لاطابل ونحطوها في الطبيصلات ديالنا. انا هنا عندي لا ماشين كيف كتشوفوا، هي هذه. هادو هما لي غاكليت. هادو لاش كيصلاحوا، هادو غنوريكم من بعد في الحلقه شنو هما الوظيفه ديالهم، اللي غنديروا فيهم الفروماج. كنطيبوا اي حاجه الفوق. انا غادي ندير البطاطا ديالي اللي ديجا سلقتها، غتتبعوا معايا وغتفهموا مزيان. اذا هاد لا ماشين ديال الغاكليت، الطبيصلات ديالها هما اللي غادي نحطوا فيهم الكل واحد. هادو انا ديجا خديتهم ديال الغاكليت. اول حاجه اللي كنحتاجوها في هذه الوصفه اللي هي البطاطا. انا راه ديجا سلقتها كيف كتشوفوا، وخليتها بالجلفه ديالها اللي كتحط هكا في الطبسيل، وكتقطع كل واحد كيقطع على راسو، وعاد كيحط معاها المكونات اللي غنضيف لكم دابا. اذا المكونات الثانيه، اي نوع من الجامبو عندكم تقدروا تستعملوه. انا درت هنا هاد الانواع بجوج، هذا ديال البوف وهذا ديال لادنت. عندي الفرomاج غابي، انا عندي جوج الانواع، النوع اللي عندكم تقدروا ديروه. هنا عندي فرomاج روج، وهذا عندي هذا الماسدام. هنا هذا الفرomاج هو اللي كنحتاجوه، وغادي نديروه في الغاكليت ديالنا، باش البطاطا ملي كنحطوها. هذا الدور ديال الغاكليت اللي علاش هي زوينه، الجلسه كيف كتشوفوا هنا في التصويره، الناس جالسين وكيحطوا هذا لاباراي قدامهم وكيبقى داكشي سخون. هذا هو الهدف منها. وعندي لي شامبينيون اللي هما خديتهم عندي غير 3 الحبات، اللي كيبغيهم يديرهم، اللي ما كيبغيهمش يقدر يستغنى عليهم. اللي انا غادي نشحرهم دابا بشويه زيت البلديه، وغادي نرجع لكم باش نوريكم كيفاش الطريقه ديال الغاكليت اللي الصراحه كتجي رائعه. كيف كتشوفوا لي شامبينيون كنقطعوهم هكا بهذه الطريقه باش يسهل علينا. صراحه هما ساهلين في التقطيع، وراه ما غاليينش بزاف. الناس اللي غايقولوا الثمن ديالهم، انا هنا خديت واحد 10 دراهم، فيها تقريبا شي 7 الحبات او 8 الحبات. يلا غنستعمل غير 3 الحبات، وحسن من الشامبينيون المعلب. هذا راه فخي وصحي. لي شامبينيون ديالي انا هنا درتهم نار مهيله بالطبع، بحال غادي غير يتشواو وينزلوا باش يبقى فيهم لافي ديالهم على هذا الشكل. صراحه هاد الاكله دغيا كتوجد الا كنتم موجدين المكونات كامله وعندكم بحال هكا الضياف، بغيتو ديروا عشاء خفيف. وصراحه
اذا رجعت لكم الوقيته اللي انا درت لي شامبينيون هما نزلوا صافي. واحد 2 دقائق ماكسيموم غادي نطفي عليه وغادي ندوز. انا هنا حكيت عفوا الفرomage خديته ديجا محكوك، ما حكيتوش صراحه. هنا لا ماشين ديالي ها هي شعلتها، ها هي كتسخن. انا اول استعمال ليا نحاول ما تحشمنيش، غندير الفرomage اللي وضعته في لي غاكليت باش يبدا يذوب. كنعاود نقول اللي ما عندوش لا ماشين ماشي ضروري تكون عنده، تقدروا تذوبوا غير الفرomage في الفوغ صافي. انا غادي نخلي لي غاكليت الفرomage ديالي يذوب غير شويه وغادي نرجعوا للبريزونطاسيون اللي كتكون في لاطابل اللي غناكلوا فيها. كتبقى لا ماشين خدامه و او ميم طون انايا غادي ندير كعشاء رئيسي او كوجبه رئيسيه. عندي السوسيس والكفته غنشويهم وغادي نحطهم حتى هما. اللي بغى ياكل داكشي سخون كيخليه فوق هاد لا ماشين ومعاه البطاطا حتى هي. وهذاك الشيء اللي قلت لكم قبيله ديال داند فيمي هذاك الجامبون المدخن. بقاو معايا. انا دابا قريبه نكمل التحضيرات ديالي. هنا بالنسبه للسوسيس انا كنديرو تقريبا نص معلقه ديال الزيت وكندير فيه واحد كاس الماء، ما كيجيش مزيت. انا خلطت هنا سوسيس وكفته. كاين اللي ما يبغيش عاوتاني يبغي غير البطاطا بوحدها ودان فيمي كلها وشنو كاين. وهذه هي الاكله ديال الغاكليت هكا كيف كتشوفوا. باقي لي غير نشعل على لا ماشين، راه كلشي سخون. الفرماج راه داب، الجامبون، الشامبينيون ديالنا. هنا عندي اي حاجه بغيتو تقدروا تحطوها. المهم هو تكون عندكم البطاطا مسلوقه بصحه والراحه. وما كنتمنى انكم تدعموني في القناه وباش يوصلكم كل جديد. تشاركوا معايا في القناه ديالي زنوبيا. وغادي نكمل معاكم في الاخر ديال الحلقه نوريكم لا سوربريز. تهلاو في راسكم وباي باي. انا رجعت لكم من بعد ما سالينا العشاء، كلينا الغاكليت كلشي سالا. غادي التحضيرات ديال لانيفرسير اللي هي موديست جد متواضعه. هنا درت واحد شويه ديال الفرامبواز، عندي هنا هادو مالحين، وعندي شوكولا لو غاتو وهذا. اذا دابا غادي نمشيو. بابا راه جالس ما في خبار والو، حفصه غادي تستفيدو وغادي نمشيو لها.